مرحبا، كيفكن؟ اهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده من شويه شغلات. بحلقة اليوم رح ناخدكم بجولة بمدينة اوتاوا ورح نورجيكم احلى 5 اماكن بهالمدينة ممكن تعملوا فيها نشاطات مجانا. اول مكان بحلقتنا اليوم هو شلالات هوغزباك اللي موجوده بنص مدينه اوتاوا، واللي بتعطي امتزاج كتير حلو بين المدينه والطبيعه. هاي الشلالات هي شلالات اصطناعية افتتحوها بعام 1832 لما كانوا عم يحفروا قناة مائية بمدينة اوتاوا. قبل ما تظهر هاي الصخور كان عليها طبقة من الجليد سماكتها حوالي 2 كيلومتر. التمشاية على قناة ريدو واحدة من النشاطات المجانية اللي ممكن تعملوها بالمدينة وكتير ممتعة. فيكم تتمشوا، فيكم تجيبوا أكلاتكم تاكلوا جنب القناة، أو فيكم تتفرجوا على النشاطات اللي ممكن تكون عم بتصير. حتى ممكن أنتوا تمارسوا نشاطات مائية جوا القناة. مثل ما شايفين في كثير ناس بتجي كمان على القناة المائية بالمدينة بعطلة نهاية كل اسبوع. ممكن يكون في نشاطات رياضية عم تصير بالقناة مثل سباقات التجديف اللي صايرة حاليا. بيجوا الناس بيجيبوا كراسيهم، بيجيبوا اكلاتهم وبيقعدوا بيشجعوا رفقاتهم، بيشجعوا اولادهم او اي حدا مشارك بهي السباقات. ما فينا نعمل حلقة عن مدينة اوتاوا بدون ما نحكي عن بايورد ماركت. سوق بايورد ماركت يعتبر من اهم الاسواق بمدينة اوتاوا، وحصرا خلال فصل الصيف بيكون فيه كثير انشطة ممكن تصير جوا هذا السوق. انشطة مجانية مثل حفلات موسيقى، مثل اسواق شعبية ممكن الناس تجي وتبيع فيها منتجاتها. يزن، شو أكتر شيء بتحبه بالبايورد ماركت؟ بحب اكل سموسة هندية مطعم هندي. بحب العمارة، نظام العمارة كثير حلو. وبحب كمان جو العام لهذا السوق، جوه كثير حلو، فيه روح، الناس مبسوطة، مكان حلو لحتى تمشي فيه، مكان حلو حتى تاكل فيه. البرلمان الكندي كثير مهم على مستوى السياسة بكندا. داخل البرلمان مكتب الحاكم العام لكندا اللي بيتم تعيينه مباشرة من بريطانيا. شكل البرلمان بكندا مطابق جدا لبرلمان ويستمنستر البريطاني، بما انه كندا هي تتبع الى العرش البريطاني وهي وحده من دول الكومنولث، فعملوا تصميم البرلمان بالضبط نفس البرلمان البريطاني. والحلو كمان انه فيكم تتجولوا داخل البرلمان، ولكن الجولات لهي السنه محجوزه فرحت للسنه الجايه. الدخول لحديقه البرلمان مجاني تماما، وبتلاقوا بحديقه البرلمان كمان كثير تماثيل لسياسيين معروفين بكندا اثروا بتاريخ السياسي لهذا البلد. اغلب الناس لما يجوا على حديقه البرلمان بيكونوا عم بيتفرجوا على البرلمان، ولكن اذا لفتوا وشكم فرجتوا على الجهه الثانيه بتشوفوا منظر بجنن للجسر الواصل بين مدينه اوتاوا وغاتينو ونهر ريدو. بكل مرة بنجي فيها على البرلمان الكندي بيكون الناس مع تصميم لدعم قضية معينة، واليوم الاعتصام لدعم السكان الأصليين الكنديين. إذا تخيل إن نحن عم نتمشى هون مثل كأنك عم تتمشى بحديقة البيت الأبيض. شيء عادي بكندا، ممكن تعمل هذا الشيء وتعبر عن رأيك وتعتصم
وتعمل مظاهرة توصل صوتك للمسؤولين او توصل صوتك للرأي العام بدون ما حدا يقرب عليك. ومثل ما شايفين ورانا سيارات الشرطة الكندية وسيارات الامن الوطني منتشرة، وهي همها ومسؤوليتها هي حماية الناس. بهي السهولة فيك تفوت على حديقة البرلمان وفيك تطلع امتى ما بدك. 100%. وشلون بنطلع؟ خالص طلعنا. وانت بتصير على الشارع. المحطة الخامسة والأخيرة بحلقتنا لليوم هي الناشنال جاليري ميوزيوم اللي موجود بمدينة أوتاوا، واللي فيه أوقات دخول مجانية. هاي هي أسعار الدخول على المتحف بالأيام العادية، على الشخص تكلفة $20، ولكن يوم الخميس بعد الساعة 5 بتكون التذاكر مجانية، بس لازم تروحوا على الموقع وتعملوا حجز. معقول شو حلو هذا المجسم اللي وراي، يعني ممكن الواحد يستوحي حتى أفكار، حتى لو ما كتير بيفهم بالفن فينه يتفنن ببيته شي مثل هيك، بيطلع بجنن. أخذنا إذن لحتى نصور هون. في بعض اللوحات بس ما فينا نصورهم لأنه مستعيرينهم من متاحف تانية. أول قاعة فتنا عليها هي قاعة السكان الأصليين، وهون فيها لوحات بتدل عليهم أو من السكان الأصليين. دول مقتنيات السكان الأصليين، عمر القطعة فيهم أكثر من 1000 سنة. هذا المعرض فيه أكثر من 360 ألف صورة محتفظين فيها ومقرشفينها حتى تضلها موجودة بالمتحف ويشوفوها الأجيال. بهاي الصورة الصيادين لابسين سنو شو. أول مرة تعرفنا على هاي الرياضة بكندا، بسموها سنو شوينج. بيلبسوا هيك مثل حذاء بيشبه المضرب تبع كرة التنس على حذائهم، وبيمشوا فيه على الثلج لأنه بيسهل عليهم المشي. وواحدة كمان من المعروضات الموجودة بالمتحف صورة جميلة لمدينة القاهرة، منطقة السيدة زينب. في بكندا 9 متاحف وطنية، بأوتاوا لحالها في 7 منهم، وهدول المتاحف كلياتهم في عندهم أوقات مجانية لحتى كل الناس تيجي وتستمتع فيهم. يا إلهي ما أجمله. كمان هي الملابس الرسمية أو التراثية للسكان الأصليين في كندا. هذا معصب على كل الناس اللي ما عاملين سبسكرايب لهلا. ترى وينكم؟ شكله هذا بالسيف جئناكم. هاي المنحوتة مصنوعة من عظام الحوت، والأظافر مركبين من العاج. فكرة المعرض الوطني بكندا تبلشت بعام 1880، كان في معرض وطني دائم بمدينة أوتاوا، إلا أنه بعام 1988 نقلوا لهذا الفرع الجديد، الفرع المحدث، ونقلوا كل الأشياء اللي محتفظين فيها عن تاريخ هذا البلد. طبعا المكان هون مكان جدا جميل واستراتيجي، صاير مطل على حديقة البرلمان والبرلمان الكندي. هذا العمل الفني اللي وراي كتير حلو بجنن، حبيت كتير الألوان اللي فيه، ألواني المفضلة، وعن جد هيك رايق. يظن نحن لسه بالمتحف. وصلنا لهون ولقينا حديقة ما عم يخلص، تخلصي قاعة وبتفوتي على القاعة الثانية. إنه تقريبا ساعتين هون، وشكله عن جد يمكن بده حلقة كاملة. للناس المهتمين واللي عجبتهم هاي اللقطات السريعة خبرونا إذا فعلا هذا المكان بيستحق حلقة. تكرم عينكم، رح نعمل لكم حلقة كاملة. بساحة المتحف الوطني بكندا رح تلاقوا هذا العمل الفني الموجود وراي، اللي هو عبارة عن عنكبوت طوله حوالي 9 أمتار، عملته فنانة اسمها لويز بورجوا. طبعا هذا العمل الفني صار واحد من أهم معالم مدينة أوتاوا، كل الناس اللي بتيجي على هاي المدينة بتتصور جنبه. سألوها الفنانة لويز اللي عملت هذا العمل الفني ليش اخترتي العنكبوت؟ قالت لأن هو بذكرني بوالدتي اللي دائما كانت تعطيني القوة والحماية. بتعرفوا بعد ما فتنا مدينة أوتاوا وتعرفنا على المعالم اللي فيها، اكتشفنا انه في كتير شغلات تانية كمان ممكن الواحد يعملها مجانا. اكتبوا لنا بالتعليقات شو هي الاشياء اللي ممكن تعملوها بمدينتكم مجانا. للاسف صراحة انا يعني بكل دولة بزورها او بكل دولة كنت عايش فيها كنت بحرص انه ازور كل المتاحف الموجودة بالمدن اللي كنت عايش فيها، بس يعني صراحة واحد يزعل مني، بالوطن العربي في كتير ناس عايشة بمدن فيها كتير متاحف حلوة بس ما حدا عم يزورها. ان شاء الله يكون هذا الفيديو عم يشجعكم انه تفكروا تنزلوا تزوروا المتاحف الوطنية الموجودة عندكم، سواء بالعواصم الدول اللي عايشين فيها او بمدنكم الصغيرة.
اعتبروا هذا المقطع كمان هو مقطع بونس بهذا الفيديو. حبينا نفرجيكم كمان واحدة من الشغلات اللي فيكم تعملوها اللي هي زيارة مزرعة لنباتات دوار الشمس، ولكن للأسف النباتات ماتت هالسنة على بكير، فما كان فينا نفرجيكم جمال المكان، بس انه هي كفكرة الفكرة موجودة. شوف ما احلى هاي الوردة، تخيل لو كان كل البستان بهذا الشكل قد ايه رح يكون بياخذ العقل. شفتوا البذر؟ يا حرام كلياته هذا رايح، شكله العصافير جايين اكلينه والحشرات اكلينه، بس هذا الاسود هون اذا بنعمل هيك بيروح كل هذا الصفار، وهذا كلياته بذر. يعني ممكن نعمل هيك نحاول نطلع كم بذرة. شوفوا البذر سبحان الله شلون مرصوص رص. هاي البذر بس لساته صغير يا حرام ما كبر. لساته كتير فريش ولساته عم يقرش، يعني بده تحميص وبده شوية ملح. شوفي لبه. هدول بعض النشاطات اللي فيكم تعملوها بمدينة اوتاوا بشكل مجاني تماما، وبتختلف الاشياء اللي ممكن تعملوها بين الفصول. في اشياء ما ذكرناها كمان بهذا الفيديو. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو. لكم مني كل الحب. انا يزان وانا ميسم. باي باي. باي.